من اقوى les épisodes اللي باش تتفرجوا فيهم في ال chaîne نتاعي. باش نمشيو بالفلوكة لبلاصة تعتبر جنة على الارض، مش نهار ولا اثنين، باش نمشيو نعديو 3 ايام كاملين. انواع المصيد الكل باش تشوفوهم، بالفيزقة، spinning وضربات بالكاياك. برشا جو، برشا شغب يستنى فيكم، وخاصة برشا حوت يا جماعة. لذا حطوا أكا like و subscribe والمغامرة متاعنا تبدا تو تو. انا وسليم هنا في الكرهبة والولاد هم بحذينا في اللواج، فاروق وخالد. قاصدين ربي، الكاياك ها فوق الكرهبة وهذايا الكل دبش. كيفاش باش يطلع فوق الفلوكة الله اعلم، ويا ربي تسهل. خويا الجماعة عندهم توا ربيع ساعة retard، قاعدين نتساوك عليهم. عمي كيسير، ça va الولاد؟ شو عاملين؟ شنو الجو؟ A few minutes later. لهنا قعدنا نلوجوا على شكون باش يهزنا بالفلوكة للبلاصة اللي نحبوا عليها. ضيعنا برشا وقت صحيح، أما في الآخر لقينا شكون. ما شاء الله، غطاس قديم. ليش غطاس كبير؟ غطاس صغير. عزوز. حاج. يا ولد بحال bon، الحق تاع ربي مانيش باش نكذب عليكم، تقطعنا شوية باش لقينا فلوكه، اما المهم واهم حاجة ان وصلنا. هاو علاش تقطعنا، حتى فلوكه ما حبت تهزنا. الدبش هذايا الكل والكاياك حطيناه من الشيره الاخرى باش تفهموا معناه. باهي، الفلوكه اللي هزتنا باش تعمل deux voyages. ال voyage هذايا جيت انا وسليم ومعنا الدبش هذايا الكل، وال voyage الثاني مازال باش يعاود يرجع يجيب خليل وفاروق وبعد يعاود يجي. donc الاولاد هم جاو، خلينا نعرضوهم. السلام عليكم، هاي مرحبا. وصلنا بكري قداش؟ باهي باهي، المهم وصلنا يدي، اهم حاجة. ساعد روحك هاي. بركة بركة فاروق بريقل. برا، ساعد روحك. لحظة لحظة، قبل ما تدز قبل ما تدز. سايب عليك. لا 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 لا. شد روحك شد روحك. شد ايش شعر لطاف يا ودي يا ودي، شد له وغاتي فرناني. قلبه تاع لحظة. ودي قربتك. ياسين تحياتي خويا، ميرسي عليك. واحنا توا انا قاعدين نلوجوا على بلاصة باش نحطوا فيهم ال tente، لازمنا بلاصة مستوية اكيد. لقينا بلاصة غاديك bon بعيدة شوي. ايه هذا كله لازم يتهز توا. donc الحل اللي لقيناه، كملنا نتاع ساعة حاجة، باش ننفخوا زوز كاياكات، هذا الكاياك الاول وهذاك الكاياك الثاني، باش ننفخوهم نقلوا عليهم الدبش. يلا بدينا نعبيو في الدبش على الكاياك، الاولاد الاخرين يحضروا في الكاياك مو غادي باش نستعملوه كأداة نتاع وسيلة نقل، باش نقلوا الدبش لبلاصة واحدة أخرى، خاطر ما فماش حجرة مستوية وين نجموا نحطوا les tentes. هكا هذوما زوز بيدن ماء بو 10 لترات، والثالث ورايا وانا فا. هاي نعبيو الدبش شوي. هاي باه باه. كركر كركر يجي عبيو عليه دبش، عبيو في الدبش برشا دبش. ال voyage الاول تعبى هاي نعبيو الاخر ونقصدو ربي. ارانا اضرب هاي اضرب هاي. Donc شباب، بخلاف التعب والتضحيات اللي عملناهم، انا بالنسبة لي هذا علاش نحن موجودين، باش تقعد في ال calme في vue كيما هكا. Bon، matériel هذاك مازال ما تلمش عليكم فيه، ركزوا لي juste مع ال vue. اوه خالي، لحظة لحظة. هاي هاي تريلي. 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 الله الله الله، bronzage بني. حرنجاج. حرونجاج. حاسيلو ملا بلاصة وملا الهوا راي. هاي كاي كيت هذوما لازمهم يطلعوا لفوق. يا ربي حني. برا برا برا. حجرة بيشي. Démarrer. نمشيو لحجرة بيشي، حجرة بيشي. Démarrer حماري. هاي ولاد نشجع فيكم هاي. Démarrer حماري. حط حط هكا هكا على جنب، حط لهنا هذا يجاوب باهي للشباب باش ما يصيرش سوء تفاهم. رانا مشينا قبيلة juste ما صورتش في المركز تاع الحرس، ديكلارينا على les trois kayaks هذوما، يعطيهم الصحة فرحوا بينا. Bon، ماكم تعرفوا في الهوارية معروفة بالحرق، donc اللي باش يجي لنا ويجيب كاياك راهو باش تتكعبر له، كان باش تجي لازمك تديكلاري في المركز. رسمي له بطاقة تعريف. صحيح، تعطيه بطاقة تعريف. شباب فيها شيء، تعطيه بطاقة تعريف. راني باش نخرج ندور بالكاياك، راني باش نبات بالكاياك. تستحفظ على روحك ما تستحفظ على مترينك. صحيح، احسن كلام. حكاية فارغة ما تطلبش برشا وقت وكا. قداش الوقت؟ قداش هذه اونكس، هذه مش رولكس. هذه ما تعطيكش وقت الطيب. تعطيك وقت الحرايمي. شو محلاها الشمس. محلاها الشمس ومحلاها الحياة. يا اخي سامحني ياسين، عندي سؤال. شنو اللي في يدك هذيك؟ خطيفة. خرطيفة. خطيفة. شنو الخطيفة؟ خطيفة صغيرة. عصفور معناها. Donc تحضيرات او بدينا ننصبوا في tente. دبش هذا مازال مطيش، كاياكات مازالوا مطيشين. اي تنساوش عندنا صاحبنا رابع فاروق توا، puisque مع البهرة نتاع الشمس قال لك وقيت باهي باش يشد ضربة سبينة. يا حق ما فهمش برشا في السبينة، هو قال وقت باهي هذا. الباراكودا. كعبة باراكودا شدها فاروق بالسبين ما شاء الله. هذايا ان شاء الله عشاء اليوم ان شاء الله. يرحم والديك يا فاروق. هذايا الرفاح رونديلات رونديلات. وكل باراكودا مدينة الشيخ وانت مرتاح. كاب ياسين قال لك هذا باش يدشن بيه المصيد راه. افتتاح ها. الافتتاح يا باراكودا. ان شاء الله ربي ينوب علينا بحاجة عملاقة. العملاق. ساعدني نروح نخرج معايا. ما شاء الله، واحد صياد، خويا الشيف نتاع غالي. هذيك طلعت. هاي. كان خايب وقال لي متور. مش عارف est-ce que السلعة اللي يبيع فيها باهي ولا لا. مرت bien، نزيدوها الطماطم. نزيدو الطماطم. نزيد نفس. donc هذه الكوجينة، كعبة الباراكودا تتشوي، هذوما شوية fruits de mer في الزبدة. هذه هي خنقة مع الجماعة خلاع. هذا العشاء نتاعنا، عجة مازال كعبة الباراكودا تتشوي وعنا fruits de mer. نبداو بهذايا تحريش هذايا. هاي. بسم الله. فاروق، هاي توكلوا على ربي يا سيدي. هاي. وقعدوا سلاحوا. هاي هي تقص يساي. العشاء presque fait. انا عجبتني العجة، فاروق عجبتك؟ اه oui. وانت خليل؟ شوي شوي. انت؟ هاي انا هاي عجبتني. هاي نشوفوكم بعد، هاي تشاو. هاي partie deux. الباراكودا. نستنى في trois الحقيقة. كلامار. بسم الله. باردة. ملذلذة. باردة شوية. سبحان الله بقيت جيت قدامي. سبحان الله. بسم الله. هاي. يلا صباح خير، صباح النور. تو 4 تاع الصباح، مازلنا كي قمنا. راك تشوفوا واحد مبيل صحيح، اما هذيك هي مصيد الفجر ما يتفلتش. النار هاني عاود شعلتها هيك. هاو سليم، هاو فايق زاد. صباح الخير. لعبتو سليم. خليل هذاك بالله، لحظة خلينا نوريهم خليل باش يفهم. باش تهبط ستاد ولا؟ برجولية. برجولي. تدر باص يعني. باهي تلقانا في البحر. هاي فاروق والله يعطيه الصح، هو اللي قيمنا الصباح، قام بكري حضر اموره. bon هو مشى يعمل في ضربات spin مو غاديك كيف كيف على البهرة نتاع الفجر، واحنا هنا le temps اللي حضرنا رواحنا ولبسنا وركحنا كل شيء ونهبطوا نعوم. يلا شباب، لقطة صغيرة نسيت ما قلت لكمش عليها. البارح واحنا نلوجوا على بلاصة باهية باش نحطوا فيها les tentes، لقينا حمة ذا قالنا يجاو ما يسالش بحذايا ركشوا بيتو، هكا عندي بلاصة، عندي الكوجينة اللي ريقلنا فيها كل شيء البارح. اما وصانا قالنا هكا على عينيكم ال matériel وكا، معناها هكا حاجة منا وحاجة منا، هكا نبيتو في الكريك ومنا نعسلوا على ال matériel. يلا نهبطوا بسم الله. هاي فما الحوت كابتن. Donc هذه الحصيلة، كعبتين perroquet، كعبة غراب ما شاء الله، كعبة الباراكودا شد عمنا فاروق، وكعبة جراف. تصور؟ اه. تصور. لا لا، ما خير. الجراف. الجراف. الباراكودا. الباراكودا. كعب الجراف ما شاء الله. هاي برا، الله المستعان، هاي. يلا تشاو. احنا راكشين في الظل مرتاحين، وعمك سليم تو خارج. يا سليم، اش فما حوت؟ فما ها؟ فما زقالي مناني. في البحر هذا ما باه. عملت ربع ساعة لهنا. في الخفيف. كعبة الحوت نضافوا، امورها هانية، très très bien. Donc هذه هي الحصيلة متاع آخر غطسة، ما شاء الله كعبة وراتا منظفين حاضرين باش راهو هذوما، كعبة الغراب، كعبة الباراكودا ما شاء الله زادة، وهذوما الأربعة perroquet، فما الأحمر وفما ال gris، حطوهم الكل في الماء. هيك هو عمك سريري خويا، طلع لنا خويا كعبات باهي يا اخي. سي فاروق حتى في قلبه بعد اللي طلع باراكودا البارح، باراكودا الصباح، officiellement عمك فاروق جابت هو سي سليم باش يريشوا على الكاياك. يدي هرك يدي هرك يربح. هاي يا خليل وينك؟ اسمعني، مش تدخل داخل؟ لا مش برشا. ليش تدخل داخل برشا؟ ابدا ريش عاد انت. هيا عاد، هيا اخلص. هيا باش نبدا نخدم الشربو انا. دخلت انا وعم فاروق نعملوا في ضربات spin من الكاياك. خلط علينا خليله وكغادي. كان خلطت. كاو نعملوا ضربات صنارة. هاي. تشاو. حتى هو يعمل في ال train. اجا نخبلوا له خيطه. اجا نخبلوا له خيطه. نحب نتعدى من passage هذاك، ما خطر على خليل، انا نتعداه sûr. ليه؟ خليل تقد روحك في وسط هذوك مع courant قوي ولا تخطف الدوره. courant تعرف مش قوي، مش قوي بابا. هاك تحت عادي. بيلت. هات تعليق هات. زيد امشي شوية تنرمي لهم. رجع خليل، خليل رجع. انا كنت قبله مقابلين الجماعة، juste قدام الجماعة تنرمي. فيها؟ وصل لي طيب. هاي قلتها. وصلت. لا لا بعدك. انا في الهم سويت. هو الحوت هاو طالع. شنو الحوت هذا؟ حنشة، حنشة خضراء. باهي تاكلها؟ برقاش عاد تجيك، اسمع سيدك. طيب ولا خلاص؟ طيب. البرقاش عاد تجيك. تصعد بالوقت. يلا لحظة لحظة لحظة، كاكا ما تضربش ما تضربش. ذلي وحل. C'est bon، طلعت. شفتوا جاي مقلوبة. شوف من هنا نربطوا بكعبة سركاب، اللي يوحل قوي عليه يتطلع ويتجبد من اللد. ما نجمناش نمشيو للشيرة الأخرى، الشيرة الأخرى courant كاسح. Donc باش نخرجوا من هنا، احنا مكمبين غادي، انا راجعين لل camp تاعنا. كنا نهبطوا نعملوا غطسة الناس الكل. يبرا. بسم الله، حاجة تدوخ. نمشيو نعملوا ضربات spin وفاروق. كما تعرفوني مقربة.